السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ازيكم حبايب قلب؟ عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا كويسين وبخير في أحسن حال. النهاردة هنعمل مع بعض بقى روتين جامد جدا جدا جدا. هنعمل روتين بقى عند الطيور، هنكنس تحتيهم وهنوكلهم، وكمان هنقصقص ريشهم الفراخ والبط بتاعي. يعني هنعمل كده ايه روتين اللي هو روتين قبل الشتاء بقى والبرد للطيور. هنحوش الريش الطويل بتاعهم ده خالص وهنقصقصه كده ايه، وهنأكلهم عشان يبقوا ايه. لان طبعا طول ما الحيوانة او البط او الفراخ طول ما ريشهم طويل مهما ياكلوا مش بيبان عليهم اكل، بيبقوا خفاف جدا جدا. فاللي عندها طيور وحابه ان هي تقص الريش بتاعهم او زي ما بيقولوا كده تقصقصهم بالبلدي كده بالفلاح زي ما بنقول عندنا هنا في الفلاحين. تقصقصهم دلوقتي قبل ما الشتاء والبرد يدخل عليهم عشان يعرفوا يكملوا ريش بعد كده. تمام يا حبايب قلبي، خليكم معايا. بس اللي اول مره يشوفني وما اشتركش في القناه يشترك في القناه ويفعل زر الجرس ويضغط على الكل عشان يوصل لكم كل جديد من فيديوهاتي. وربنا يخليكم ليا يا حبايب قلبي. حابه اشكركم كلكم على دعمكم ليا وعلى كومنتاتكم ولايكاتكم. ربنا يخليكم ليا يا حبايب قلبي، يدومكم في حياتي نعمه، اللهم امين يا رب العالمين. وتعالوا نروح عند الطيور بقى ونشوف الهيصه هناك، ونشوف هننضف لهم ازاي. بجد انا بقالي اسبوعين اصلا مش فاضيه لهم خالص ومش رايقه لهم، لان طبعا كل سنه وانتم طيبين. زي ما حضراتكم عارفين كده ده الرز المصري الجميل بتاعنا. خزنا الرز بقى وفوقنا وقلنا ايه نطلع نفوق بقى ايه ننضف تحت الطيور بتاعتنا ونوكلهم ون ايه نروق عليهم خالص قبل ايه دخلة الشتاء. ربنا يخليكم ليا يا حبايب قلبي. تعالوا معايا، يلا بينا يلا بينا.
الفيديو بتاعي كده عجبكم واشوفكم على خير يا حبايب قلبي ان شاء الله، وتدوني كده بقى احلى لايك من عندكم. ربنا يخليكم ليا يا حبايب قلبي، يدومكم في حياتي نعمه. الحمد لله كده قصقصنا الفراخ وقصقصنا البط زي ما حضراتكم شايفين كده. كانوا جعانين فقلنا لا احنا ننضف تحتهم كويس وبعدين ايه نقصقصهم كده عشان يعرفوا ياكلوا ويفحلوا، لان طول ما ريش البط او الفراخ او اي حاجه عندك الطيور عامه طول ما ريشها طويل بتاكل مش بتتقل خالص، بدانها خفيفه زي الريشه. فاحنا قلنا نقصقصهم كده ونحط لهم اكل ونحط لهم الميه بتاعتهم ويبقى تحتهم نضيف وزي الفل زي ما حضراتكم شايفين كده. عشان ايه؟ قبل دخلة الشتاء. كل سنه وانتم طيبين يا حبايب قلبي، ربنا يخليكم يا رب ليا ويديمكم حياتي نعمه اللهم امين. احلى لايك بقى كده من احلى متابعين ست البيت، ربنا يخليكم ليا. اشوفكم على خير في الفيديو الجاي ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة.